روكي ليش بعدك بال live روكي؟ قد الساعة عندك روكي؟ على كفاية. بقلها لباسكال فسد عليك. مين قصدك؟ اتحدى العالم كله وانا وياك. بتحدى العالم كله وانا وياك. بتعرفوا شو account ي المفضل على الانستا؟ اسمه Old Songs 88. هيدا account ي المفضل، اعملوا له follow. ايه اكيد بتحدى العالم انا وياه طبعا يا تيمور. لكن شو انا اذا اللي بحياتي ما بدي اتحدى العالم انا وياه، عشو بدي اياه؟ لا انا مش حاتحدى هو، انا هو حيتحدى، انا حاتفرج عليه يعني، بس انه حكون حوقف حد هو عم يتحدى. فهمتوا قصدي؟ لانه البنت ما لازم تتحدى. عنا البنت بتدلل. رح حمسه. انه انت اسمك تبا لكم، عن جد تبا لك، يعني منك مهضوم ابدا. بدك تشتغل على حالك شوي، اشتغل على حالك بركي بتصير بتنبلع. ولكي wow wow شو حمش، حمش كتير هيدا. بتحدى العالم كله وانا وياك، وبقول للدنيا في حالها ان انا زهقت، زهقت من الصراحة. اسمعوا رح اقول الدرس لاخر مره، ما بقى عيدوا لهيدا الدرس، بتفهموه بتحطوه مثل الحلقه باذنكم. يلا اسمع تيمور الدرس قبل ما تروح. يا قالوا إن حبيت حب أمير، ونلبست البوس حرير، وإن عايروني بستاهل التعيير، يا شي wow يا بلا. من وين بده يجي ال wow؟ عمره ما يجي، وبيجي كيف؟ الله بيبعته. هدى، هدى خالته، خالته عم تسمعيني؟ إذا عم تسمعيني حطي نقطة. بدي أقول لك الدرس. درس شو هاد؟ درس بالحياة. خالته، ايه اسمعي يا خالته. قالوا إن حبيت حب أمير، ونلبست البوس حرير، وإن عايروني بستاهل التعيير، يا شي wow يا بلا. من وين بده يجي ال wow؟ عمره ما يجي، وبيجي كيف؟ الله بيبعته. ذكرتيني برملاء. الله يسامحك، شو رملاء ما رملاء، رملاء ولا شيء قدامي. جيتي حلفي خالته، جيتي قولي والله جاي لعنا. وين هند؟ هند بالبيت. فيقية no وينه؟ فليت؟ يعني بتخلص على التنتين. شو رأيكم بالدرس؟ هيدا مبدئي بالحياة حبيباتي، يا شي wow يا بلا. okay، يا بده يجي يكون wow يا ما بده. يلا عيد الدرس. okay عيدوا تكرموا، بعيدوا 100 مرة، حبيته لأنه. bye تيمور. أهم صح صح شيفو. ويجيب الله مطر. حل عنا تيمور، حل عنا. يا قالوا حبيت حب أمير ونلبست البوس حرير. بس بفرجيكم انه هي اجندا وانا مش مكتوب شيء، بس انا حافظتها. ايه بتشوفوا الفن. قالوا حبيت حب امير ونلبست البوس حرير ونعايروني بستاهل التعيير، يا شي wow يا بلا. من وين بده يجي ال wow؟ عمره ما يجي، وبيجي كيف؟ الله بيبعته. وإذا ما معي حرير شو معك؟ ألماظ؟ إذا ما معك حرير معك ألماظ، okay بقبل، مش مهم، مش أزمة الحرير يعني، قطن بيمشي حاله. عملكن يا شي wow يا بلا، فهموا فهموا. برافو كرم، رجع عمل pin، برافو 100%. ارفعوا من استحقاقكم بنات، okay؟ ما فهمت الدرس عادي؟ لا انت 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 مجنون رسمي. أول عربية اسمها كلاريسا بشوفها. يلا حعيد حعيد آخر آخر مرة، بس آخر مرة، لأنه أنا باخد على الكورسز، كورسز هول تنمية الذات، بدي ضلني أعطيكم دروس هيك. ها ها okay يلا حعيد. ركزوا. قالوا حبيت حب أمير ونلبست البوس حرير ونعايروني بستاهل التعيير، يا شي wow يا بلا. من وين بده يجي ال wow؟ عمره ما يجي، وبيجي كيف؟ الله بيبعته.